اللهم صل وسلم على أحمد محمد نبي الهدى. اللهم صل وسلم على أحمد محمد نبي الهدى، صلاة نفوز بها في غد ونسعد بها ونكيد العدا، صلاة نفوز بها في غد ونسعد بها ونكيد العدا، بعد الحصى والرمال وموج البحور وقطر الندى، بعد الملائكة القائمين كذا الراكعين مع السجدا، وألف صلاة وألف سلام على أحمد محمد نبي الهدى.